السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم اخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. خدمنا جوج صالونات بهذا ال simple هذا زائد هاد les profils في الوسطي. دابا جا الوقت ديال تريسيان باش يركب les spots ويركب حتى هاد les profils. بالنسبة les profils، كيف ما شرحت لكم، راه ساهل جدا. كنخليو له واحد الغرغر على حسب القياس اللي لقينا عند droguerie. نتوما الاخوان، هذا هو الغرغر. بالنسبة للتركيب ديالو راه ساهل كيف ما قلت لكم، كتخشى الباكيطه في الغرغر وكتفيكسا بال tourneuse. هانتوما كتشاهدوا ال tourneuse. بالنسبة لل transformateur ديالو كيجي في les spots، باش ملي كيوقع فيه شي مشكل كتحيدو غير les spots وكتصلحو. بالنسبة للتركيب ديال الاخوان راه ساهل جدا. هذا هو الغرغر ولا المكان المخصص بهذه البرة هذه ديال les profils، وكيف ما قلت لكم راه فيها القياسات كاملين. حاولوا انكم تشوفوا القياس المناسب عاد تخدموا به هذا الغرغر هذا. التقابي ديال الفيسات عملوهم في الاول الاخوان انتوما باش يجيكم ال fixe ساهل. انتوما الاخوان، بالنسبة لهذيك الفتيحات هو اللي غادي يدور فيهم ال LED. ال fixe راه بهاد الفيسات راه كيطلعوا صحاحين. باش كنفيكسيو هاد البرة هادي بال tourneuse، كنشدو هاد ال LED، كنحيدو لهاد السكوتش ديالو. هانتوما الاخوان، الطريقة راه جد سهله، راه كيلصق مزيان. بعد ما كيركب الشريط ديال ال LED عاد كنركبوا هاد البلاستيكه، راه ساهله. هادو هما les spots اللي خدم. les spots كيطلعوا زوينين بزاف. اخوان، بالنسبة لنهاية العمل ديالنا هو هذا هو الشكل كيفاش كيطلع ديال les profils. هانتوما الاخوان، كيطلع اكثر من رائع. بالنسبة للتركيب ديالو راه كيركبوا التريسيان ماشي القباص. انتم كتلاحظوا الاخوان، هذا هو الشكل ديال العمل ديالنا ديال صالون و séjour، عملناهم بهذا الشكل هذا. كان هذا هو العمل ديالنا، كنتمنى يكون عجبكم. ما تنسوش انكم تدعمونا بالاعجاب، واللي كيشاهدنا اول مرة يخلي معاه متابعه باش يتوصل بالجديد ديالنا ان شاء الله. وبارطاجيو هذا المقطع هذا مع الاصدقاء ديالكم وشوفوا الشكل النهائي اللي عملنا لهاد صالون وكذلك مقاعد. كنتواجدوا في القصر الكبير، فمرحبا بالجميع، سواء بغيتو تخدموا سواء بغيتو استشارات حول الديكورات ديال القبص. حسن لنا الاخوان، كنشكركم على حسن التتبع والمشاهدة. كان معكم جمال ديكور يحييكم اينما كنتم، والسلام عليكم.